شيرات، اليوم راح نديرو مع بعض صابلي ناجح من اول مرة. هاد الصابلي تاعنا ما يتشققش ويجي طري بزاف ويذوب في الفم، وراح نوريكم كاع les étapes تاعه، يعني بالدليل بلي ما يتشققلكش ويجيك بزاف طري حتى la fin، حتى اللي نطيبه به، يعني المصداقية وتتاكدوا من الهضرة تاعي. وثاني كتبت لكم هاد la recette، ما حش نبليها عليكم باش تجيكم facilement تكتبوها، وجبت لكم même شحال تقطع لكم. اذا بالنسبة للبنات اللي يحبوا يخدموا بنص رطل زبده، هذه الوصفة تقطع لك 40 حبه بالضبط. الا خدمتي بالطابع المدور هذاك يعني متوسط، 40 حبه. وما تنساوش la vanille، نسيت، لا راني كتبت لكم la vanille. بالنسبة للبنات اللي يحبوا يديروا 160 حبه، وانا ننصحكم بهذه الوصفة parce que الصابلي بزاف ينتكل، هذه الوصفة تخرج لكم 160 حبه. راني ضربتها لكم fois 4، تخرج لكم بالضبط 160 حبه. ديروا لها screenshot. قارعوا لي في les stories الجايين، راح نحط لكم كامل les étapes en détail.